صدقوني بس تجربوا رح تقولوا يا ريت جربنا هيدي الوصفة من قبل. السلام عليكم ورمضان مبارك. اليوم مجهز لكم وصفة كل اللي رح يعملوها رح تنجح معهم. وصفة ما بدها فرن، ما بدها حرارة طالع نازل، ما بدها شي. كيك اسفنجي رائع بالحليب المكثف غني بالطعمة على الغاز. رح نشتغلها على البخار، ولكن ما يروح فكركم بعيد انه على البخار وكيف وصعب وهيك. لا مشاهدينا الاعزاء، الموضوع اسهل ما تتخيلوا بكتير. كيك هش خفيف طري اسفنجي بكل معنى الكلمة، وايضا رطب بنفس الوقت. عادة الكيك الاسفنجي بيجي شوي ناشف، هيدا اسفنجي ورطب بنفس الوقت. خليكم معي. بوعاء عندي صفار بيض بدي احركه لا ينخفقوا عندي شوي. نحن فصلنا الصفار عن البياض، والبياض إلنا شغل فيه. هلأ من بعد ما ينخلطوا عندي بهيدا الشكل بدي اضيف فوقهم الحليب المكثف المحلى. وهلأ من بعدها بدي اضيف الفانيلا او الفانيلا السائلة او البودرة المتوفر عندي، والبيكنج باودر. وايضا بدي اضيف الزبدة وليس المارجرين. هيدي الزبدة لينة جدا، ورشة ملح بسيطة. ومن بعدها بدي ارجع احركهم لا يمتزجوا عندي. طبعا الزبدة رح تمتزج بشكل جيد لانه لينة، وهيدي الخطوة مهمة. بحرك هيدي المكونات بشكل جيد ليصيروا خليط واحد. هلأ بدي اضيف طحين متعدد الاستعمالات، وبدي اضيف فوقه النشاء الناعم، نشاء الذرة، وبدي احركهم سويا. هلا من بعد ما ينحركوا عندي بهيدا الشكل ويصيروا خليط متماسك، بدي ارجع اوضعهم على حدا. هلا عندي بوعاء عميق زلال البيض، واسمعوا مني حطوا شوية عصير ليمون. ما رح تحسوا برائحة بيض ابدا، ورح يعطيكم مزيج جيد متماسك. ايضا بخفق زلال البيض بشكل جيد لا يعمل عندي شوية رغوة بهيدا الشكل. من بعدها بنضيف شوية سكر، ونستمر بالحرك بشكل سريع ليصير عندي هيدا الخليط أبيض ويرتفع عندي. هون في استعمل مكنة الخفق، ولكن الموضوع منه معقد، سهل. إذا بستمر بالتحريك بشكل سريع لا أحصل على هيدا القوام. ما بحاجة يكون عندي جامد جدا لأنه ما في كمية سكر كتير. هلأ انتهى عندي زلال البيض، بدي اضيفه فوق الخليط اللي خلطته بداية، وباشر بتحريكهم بالمعلقة بمعلقة السيليكون. شوي شوي بقلبهم مع بعض لحافظ على ارتفاع هيدا الخليط، وما يصير عندي خليط هابط. رح ضيف زلال البيض على 3 دفعات، مش رح ضيفهم دفعة وحدة. وهلأ رح تشوفوا عندي الطريقة. وبدي ارجع اضيف الدفعة النهائية واحركهم ليمتزجوا عندي ويصير خليط الكيك جاهز عندي. يفضل انه احرك شوي شوي مثل ما قلنا مشان ما يهبط عندي الخليط ويضله هيك خفيف.
بقالب للكيك أو بصينية بهيدا الشكل مرتفعة. حطيت له ورق زبدة مشان ما يلتصق الكيك من تحت ومن عن الجوانب. بدي احط هيدا الخليط بقلبه، ومن بعدها بدي ارجع اطرق شوي هيك لياخد على بعضه. وهلأ عندي هون الخطوة. عندي طنجرة فيها مي. بدي استعمل هيدا السيركل كقاعدة. اذا عندي اي قاعدة عالية بتتحمل حرارة بحطها، بس المهم يكون المي مستواها أوطى من الكيك. يعني هيدا إذا بتلاحظوا واصل المي لنصف المقطع، وحطيت فوقه الكيك. هلأ عم فرجيكم كيف، ولكن الخطوة اللي قبل بدي اخد هيدي الطنجرة على النار وحطها لا تبلش تغلي عندي. بعدين بسقط الكيك. من بعد ما سقط الكيك بدي غطيه بشكل جيد. بحاول انه ما يطلع البخار كتير لبرا، على نار اقل من متوسطة. هلا حطينا هالكيك، سكرنا عليه بشكل جيد، حرارة متوسطة إلى أقل بشوي. 45 دقيقة، بترك 45 دقيقة على البخار. بعدين برجع بطفي الغاز وبتركه تقريبا شي 5 دقايق. برجع بفتح الغطاء بفحصه بعود كردون ناشف عندي، بشيله بتركه ليبرد. بقلبه لأنه المنظر بالقفا، بقلبه ومنقدمه أكيد بس لما يبرد. هلأ بعد 45 دقيقة شوفوا عندي هيدا الكيك الرائع. طبعا مش منظره النهائي هيدا. هلأ بفحصه بعود كردون، بيطلع عندي ناشف وبيكون جاهز. برفعه من الطنجرة، بحطه ليبرد. من بعدها بشيل عنه ورق الزبدة. شوفوا قديش هو رائع. وأكيد من بعد ما يبرد تماما بدي أقلبه رأسا على عقب، يعني بهيدا الشكل. والمنظر عندي رح يكون من هيدي الجهة. هلا بدنا نشيل عنه ورق الزبدة شوي شوي مشان ما يتكسر عندي. طبعا هو منه كتير حساس، ولكن اشتغل شوي شوي على حرارة باردة. بس يبرد عندي افضل شي. كتير رائع. هيدي هي طريقة التقديم تبعيته مشاهدينا. فما بحاجة انه اقلق من الاعلى اذا تغير شكله، لانه بدي ارجع اقلبه واقدمه بهيدي الطريقة. رح اقطعه وفرجيكم عليه قديش هو رائع اسفنجي. جيد جدا هذا الكيك، وايضا كتير طيب. شوفوا عندي قديش هو خفيف. كتير اسفنجي، وريحته كتير حلوة. ما في اي رائحة للبيض. بتمنى انه يكون نال اعجابكم وتجربوه. بسم الله، دوق هذا الكيك. ما في ريحة بيض ابدا. مم. رهيب، عن جد رهيب. مع شوية عصير حده، وهيدي هي القصة كلها. لا بده حشي ولا شيء. كتير رائع. شوية شاي، شوية قهوة، اللي بدكن اياه. مم. كتير طيب عن جد. يعني بدكن تجربوا، انتوا رح تستفيدوا. ما بدكن تجربوا صدقوني، بس تجربوا رح تقولوا يا ريت جربنا هيدي الوصفة من قبل. مشاهدينا الأعزاء، تابعونا هناك المزيد، وإلى اللقاء بإذن الله إلى حلقة مقبلة.